الذي جعلكم من أرض ماء وسلك لكم بها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات للنهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذبوا بها قال جئتنا أن تخرجنا من أرضنا بسحر يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكان الصواب قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس شيعا فتولى فرعون فجمع كيده ثم ذهب قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرا بينهم وأسروا نجوا قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحر وعذاب بطريقة مثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا الصفا وقد أفلح اليوم الاستعلاء قالوا يا موسى إنا أن تلقي وإنا نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا عبال معسيهم يخيل لي من سحر من لا تسعى فأوجس في نفسي خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألقي ما فيها من تغرب ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي الساحر سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن بكم أرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قال إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأتي مؤمنا وعمل صالحا فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعد فضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشهم من اليم ما غشهم وضل فرعون قومه ومات يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وآتيناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما عجلك عن قومك يا موسى قال مولاي على أثري وأجلت إليك بالترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعد قومي غضبان أسفا قال بئس ما خلقتم من بعدي عجلتم أن أمر ربكم ألقى الألواح فأخذ برأس أخيه رجل إليه فرجع موسى إلى القوم غضبان آسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد وما أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدكم ملكنا ولكن حملنا أوزارا بزينة القوم فكذبنا فذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوان فقالوا هذه إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون أن لا يرجع إليهم قال ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري وقالوا لن نؤمن لك حتى وأطيعوا أمري قالوا يا ابن أم لا تأخذ بيدي ولا برأسي إن خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم تقل قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصر بي فقبضت قبضة من آثار الرسول فنبذتها فكذلك ألقى السامري الله أكبر بما لم يبصر بي فقبضت قبضة من الرسول فنبذتها وكذلك ألقى السامري قال فإن لك في الآيات لا تقول إلى مثال وإن لك موعدا لا تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحركنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع بكل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء ما قد وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يعمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وسالم يوم القيامة ملا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يوم يدعو الزرقاء يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم ما يقولون إذ يقول لم ترن طريقة إن لبثتم إلا عشرا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيزالوا وقعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي ولا عوج له وغشيت الأصوات للرحمن فلا تسمعوا إلا همسا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له يومئذ لا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن الرحمن ورضي له قولا يومئذ لا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هدما وكذلك انزلنا قرانا عربي وصرفنا فيه من الوعيد لانهم يتقون ويدرسون ذكرا فتعالى وكذلك انزلنا قرانا عربي وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون ويحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقران من يطلع لك وعيه وقل رب زدني علما
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بقرآن من يقضى إليك وحيه وقل ربي